فتاة الاحلام، قل لي. جبت. بيضة لا. صار. زين، طويلة لو قصيرة؟ نص ونص. يعني شلون نعطيك اياها؟ مثلا متر 65، متر 70؟ ها ايه، يعني مثلا متر 60. يعني هاي قصيرة. لا. متر 60. متر و65 هيك، مخاف. إيه. انت ايش طولك صفاء؟ مو خاف البرده بالبيت تفلت يعني، فلازم هي تسويها. ايش قد طولك انت صفاء؟ يعني 175. يعني بيناتكم 10 سنتيات. حلو، زين، شلون شو نقول؟ خاف تصير عركه. تصير عليك زيدان، ها زيدان وما ترازي. زين، شنو تريدها مواصفاتها؟ شنو اكثر شيء يعجبك بيها؟ يعني شنو الشيء اللي يجذبك بالبنيه؟ اهم شيء تتدرب رياضه. رياضيه، حلو. هي رياضيه لازم. شلون تريد تكون شخصية قوية لو دائما تسمع الكلام؟ تسمع الكلام وتبتسم، شلون اني تبتسم؟ يعني شخصيتها تكون مثلا نقول خجولة، مو شخصية قوية عنودية. لا، ايه خجولة، كنت تستحي هيك يعني، بس مو بس قدامي، وراي وراي تقلب الدنيا. يقول لك بس لا تحب روسية. لا بعدني شايف على زين. روسية. شعرها طويل لو قصير؟ تحبه هيك هذا شلون يقولون boy لو long hair؟ يعني هي مرات تغيير، لازم يصير تغيير. احنا نريد هسه يعني الشكل الاولي بعدين نقص الكبشه مثلك. والله ما هاي المواصفات يعني ما داخلها بالعمق يعني. يعني انت تحب البنيه دائما تلفت انتباهك شعرها طويل قصير؟ هم نرجع ونقول half. يعني وسط لهنا هيك وسط عافيه نعلى على كتف. زين. وانت متمرن اكتاف اليوم. ايه. زين، يعني تريدها تعرف تطبخ لو لا؟ لا ضروري هذا الطبخ. يابا خلي البنيه الحنطاويه، ها كل المتابعات هسه دي يشوفني، الحنطاويه اللي طولها 165، الرياضيه.